السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأفضل حال يا رب. قبل ما نبدأ الفيديو اذكروا الله وصلوا على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. عمر الفراخ الساسو يا جماعة النهاردة 3 ايام. طبعا عملنا اول يوم وتاني يوم مع بعض. ال3 ايام دول لو عملتوهم صح زي ما انا عاملاهم وظبطت التدفئة وظبطت التهوية ان شاء الله فراخك مش هيحصل عندها اي مشاكل، ويومها هيبقى بيومين وتكبر معاكي بسرعة جدا. يعني هتحس ان الفراخ ديت سابقة عمرها. طبعا انتوا شايفين اهو. نلم بقى شوية العلف اللي باقيين دول اهمت، ما عادش بيهدروا في العلف، قعدوا بياكلوا اهوت، ما عادش بيسيبوا الا حاجات بسيطة. طبعا لازم من وقت للتاني ان ننضف العلافة ونبص على الفرشة بتاعتهم. هنشيل ده خالص كده ونرجع نشيل الميه كمان اهيت. انا حطيتها في جنب علشان اعرف اظبط العلافه كل واحده في جنب. طبعا علافات التعظيم ديت بنستخدمها اول 4-5 ايام، وبعد كده بنحط العلافات التانية علشان اول ما بيبتدوا يبعترهم بنبتدي نشيلها ونحط العلافات التانية. بس ديت الاحسن حاجه لان هي بتخليهم يعرفوا ياكلوا بسرعه وبتعلمهم الاكل بسرعه، اللي هي العلافات دي. مش دي علافات اصلا، دي غطيان السقايات يا جماعه المكسوره اهيت، مكسوره اهيت، ما عدتش بستخدمها فبعملها علافات تحضير، يعني من باب التوفير للكتاكيت. ما شاء الله شايفين عمر 3 ايام، ما شاء الله ما شاء الله. الفراخ جايه حلوه الحمد لله رب العالمين. طالما التهويه مظبوطه والفرشه مظبوطه والحراره مظبوطه هتلاقي الفرخ مفيش مشاكل عنده خالص. طبعا كل ما بحس ان المكان دافئ رفعت اللمبه خالص فوق اهي، شايفين وصلت للسقف. انا كنت اول يوم مقربها لهم بينها وبينهم حاجه بسيطه خالص، دلوقتي وصلت للسقف اهيت. وبفتح التهويه ده هي كلها بالنهار، شايفين السلك قد ايه؟ بفتح التهويه دي كلها بالنهار. طبعا هنرص الفرشه شويه تبن، مش هنغيرها ولا نحركها ولا نعمل اي حاجه خالص. هرص شويه تبن وشويه جير ونرجع نعمل خلطه حلوه قوي قوي مع بعض. هنعمل خلطه ونرجع نعمل مشروب يا جماعه، الاتنين بيكملوا بعض وبيرفعوا مناعه الفراخ جدا. هجيب نص كيلو علفه بادي تركيز 23 وهنزل عليه. احنا عايزين نرفع القيمه الغذائيه في العلف. انزل عليه بمعلقه سمسم، هم هياكلوا السمسم من على وش العلف، وكمان معلقه من حبه البرد. بس بقى كده ما شاء الله. شايفين انتوا لو متابعيني وشايفين اول يوم كان شكلهم ايه والوقت شكلهم ايه. هنحط معلقه سمسم ومعلقه علف، انا لما اقلبهم الاول كده علشان ايه ما ينقهمش في الاول. اهو كمان هحط معلقتين صغيرين مش كبار رز مطحون، علشان لو في اسهالات او اي حاجه يا جماعه. الرز المطحون والنشا من الحاجات اللي بتمنع الاسهالات في اول اسبوع، تستخدميها في اول اسبوع هتسمن الفراخ وتخلي الفراخ اوزانها حلوه. الرز المطحون والنشا من الحاجات اللي بترفع الوزن جدا، وعلشان بتمنع الاسهال. طالما ما فيش اسهال الفرخ بياكل وبيبان عليه وبيبقى يومه بيومين. كمان لازم نستخدم بقى النهارده حاجه فيها بروتين. احنا عندنا كام حاجه، يا اما حته جبنه قريش زي ده حته صغيره خالص اهي، اهو منقوها من على وش البتاع شقيين قوي اهيت، نفركها كده. او عندك معلقه زبادي، او عندك حته نص بيضه مسلوقه، يعني يا اما حته جبنه قريش يا اما معلقه زبادي يا اما نص بيضه مسلوقه. تقلبها لهم على نص كيلو علفه. احنا بنقلب على نص كيلو علفه علشان مش عايزين يفيد، احنا بنعمل الوجبه بوجبتها او اليوم بيومه، يعني دي هتقضيهم طول اليوم. هنحط لهم ياكلوا الاول وبعدين نرجع نعمل مشروب مع بعض بقى، هو اللي فيه السر كله والخلاصه كلها. مشروب بجد هيطهر الامعاء وهيرفع المناعه وافضل من المضادات الحيوي 100 مره. بس طبعا هحط لهم ياكلوا الاول عشان شايفينهم مش صابرين. احط لهم العلافات، واحده هنا وواحده هنا، بلاش تحت اللمبه، عشان كده انا حطيت البلاطه هي بتاع السقايه في جنب علشان اعرف ابعدهم من تحت اللمبه. هنزل بشويه هنا وشويه هنا واسيب دول لما يخلصوا.
هنقص كمان شويه علشان خاطر ما يبعتروش. ودول احطهم لهم الوجبه الجاهزه. طبعا مسكت المكان اهوت، رشته جير ورشته تبن ناشف جاف اهوت، مفيش اي رطوبه او اي حاجه فيه. اهم حاجه يا جماعه التهويه، كل ما تحسي ان الفرخ حران او المكان دافي حاولي تفتحي التهويه بقدر الامكان، بس ما تبقاش مباشره. يعني ما تجيش تفتحي مثلا السلك بتاع المكان اللي انت بتربي فيه ويكون قباله شباك او باب مفتوحين، لا، يكون في اتجاه معاكس للشباك او الباب علشان ما تبقاش التهويه مباشره عليهم. وفي بالليل ناخد بالنا ان احنا لازم نغطي السلك او نغطي التهويه اللي احنا فاتحينها بقدر الامكان، ما نسيبش الا حاجه بسيطه، علشان معروف يا جماعه الوقت الليل بيبرد جدا، النهار حر ودفء وبالليل برد جامد. لو سبت التهويه بالليل وبالنهار هتصبحي تلاقي الفراخ دي كلها عندها برد وتعبان. ما شاء الله ما شاء الله، بدأ يا جماعه هو يطلع لهم الريش اهو، ما شاء الله، شايفين ما شاء الله الريش بدأ يبان اهو من ثالث يوم. الساسو بعكس الابيض يا جماعه، الساسو ريشه بيطلع بدري، يعني بعكس الابيض ممكن يقعد اسبوع على ما يبتدي الريش يبان، وبيبقى افضل واحسن 100 مره من الريش يطلع بدري. لكن الساسو بيبتدي يريش بدري، ما تقلقيش خالص. ما شاء الله ما شاء الله، الحجم حلو، التحويل حلو، المناعه حلو. يلا بقى لو ما كنتش حاطه لايك حط لايك بايدك الحلوه بقى كده، وتعالي هنعمل لك مشروب يغنيكي عن المضاد الحيوي والمطهر المعوي 100 مره، وهيرفع مناعه الفرخ جدا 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 ويحميه من جميع الامراض. هنجيب السقايه بتاعتنا هي يا جماعه، طبعا احنا بنغسلها يوميا مره او 2. الغسيل والنظافه اهم من اي حاجه علشان دايما تبقي ضامنه ان فراخك في السليم. هجيب فصين 2 مفرومين ناعم اهمت، يعني تحاولي تفرموهم بقدر الامكان وتحطيهم في السقايه. انا ما بملاش السقايه علشان هم ما بيستهلكوش ميه كتير الوقت. السقوه دي هتفضل قدامهم لما تخلص، ما فيش حاجه اسمها تقعد يومين، تقعد ساعتين او حاجه، تقعد قدامهم لما تخلص. وكمان نص ليمونه اهيت، هناخد عصره الليمون احماض ومضاد حيوي مطهر معوي قوي جدا جدا جدا، هيغنيكي عن شراء الادويه وهيغنيكي عن شراء التحصينات للفراخ بتاعتك. ما شاء الله تحطوهم يا جماعه المكونين دول مع بعض في اول اسبوع، ممكن تستخدموهم مرتين 2 في الاسبوع. انسي اي امراض او انسي اي مشاكل تحصل عند فراخك، بيطهر الامعاء، بيقوي المناعه، بيحسن الهضم عندهم ما شاء الله. وكمان اللهم بارك يا رب، حاجه بسيطه اهيت ورخيصه ومن بيتك ومش مكلفه خالص. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، حاجات بسيطه هي يا جماعه مش مكلفه، موجوده في بيتك وموجوده في بيوتنا كلها، مش هتكلفك اي حاجه خالص. هترفعي المناعه، هتعالجي الاسهال، هتطهري الامعاء، استغنيتي عن التحصينات، استغنيتي عن المضادات الحيويه اللي بتتحط للفراخ. هتعمليها بس مرتين 2 في الاسبوع السقوه دي، وصدقيني انسي اي مشاكل تحصل معويه او تنفسيه او اسهالات تحصل عند الفراخ بتاعتك. اللهم بارك يا رب. الخلطه مع المشروب يا جماعه الاثنين بيكملوا بعض. رفعت البروتين بتاع العلف، وكمان رفعتي القيمه الغذائيه اللي في العلف، وحصنت فراخك من الامراض ومن الفيروسات ومن اي مشاكل زي ما قلت لك معويه او تنفسيه، لان ده السقوه ديت بتعالج البرد وبتعالج الاسهال وبتعالج المشاكل المعويه كلها. طالما انت مامنه الفراخ من الاسهالات، من البرد، ظابطه الحراره، ظابطه التهويه، الفرشه جافه، الفرشه نظيفه، صدقيني الفراخ بتكبر معاكي من غير ما تحسي بها خالص، لان انت مهيئه لهم الجو والمناخ المناسب. هتكبر معاكي من غير ما تحسي بها خالص ومن غير ما يحصل عندها اي مشاكل او اي اسهالات. تاخدي بالك من الاسهالات يا جماعه، ضروري دايما تبصي لمخرج الفرخ من ورا كده، لو حسيتي ان هو مبلول او اي حاجه تعرفي ان في اسهالات، لازم ولا بد تحطي اي حاجه لمطهر معوي وللاسهالات عشان الفراخ بتاعتك. الرز يا جماعه والنشا الاثنين في اول اسبوع بيقضوا على الاسهال، بعد الاسبوع الاول ما لهمش لازمه. يعني تستخدمي النشا وتستخدمي الرز المطحون بيرفعوا الوزن جدا جدا وبيمنعوا الاسهالات بس في اول اسبوع. بعد كده بعد الاسبوع الثاني من اول عمر 8 ايام انسوا النشا وانسوا الرز المطحون، ما لهمش لازمه
في الاسهالات مش هيجيبوا نتيجه حلوه زي اللي بعد كده. في حاجات تانية بتبقى يعني اقوى شويه بنعملها لهم علشان الاسهالات. الفراخ ما عندهاش اسهال، ما عندهاش برد، ما عندهاش مشاكل معويه. اتفرجي على الاوزان واتفرجي على التحويل، وما شاء الله يكبروا معاك بسرعه ويبقى يومهم ب5. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.